اهلا بيكم سنه اولى اعدادي. النهارده هنشرح مع بعض الدرس الثاني في الجغرافيا بعنوان مظاهر سطح قاره افريقيا. يعني ايه مظاهر السطح دي يا مس؟ هقول لك مظاهر السطح يعني شكل الارض في قاره افريقيا بيكون عامل ازاي. كده مظاهر السطح معناها ايه؟ هتقولي شكل الارض، هقول لك برافو. طيب ايه الاشكال اللي موجوده عندك في قاره افريقيا؟ هقول لك هتلاقي في قاره افريقيا حاجه اسمها جبال وكمان هضاب وحاجه اسمها سهول. الثلاث اشكال دول بنقول عليهم مظاهر السطح. طيب يا مس الجبال دي انا عارف شكلها كويس قوي ان هي بتكون على شكل مثلث كده وليها قمه من فوق وصعب ان احنا نعيش عليها. اقول لك برافو. ايه الهضاب دي بقى؟ هقول لك دي حته ارض عاليه وسطحها بيكون مستوي، يعني تقدر تعيش عليها ومساحتها كمان بتكون واسعه. طيب يا مس الجبال وعرفناها والهضاب كمان عرفناها، ايه السهول دي بقى؟ هقول لك دي الارض المستويه اللي انا وانت بنعيش عليها بسهوله، علشان هي ارض سهله ان احنا نعيش عليها بنقول عليها سهول. هو احنا يا مس هنتكلم عن الجبال والهضاب والسهول الموجوده في قاره افريقيا؟ هقول لك ايوه، وهتعرف كمان اماكنهم على الخريطه. لما احنا نتكلم عن الجبال والهضاب والسهول في قاره افريقيا، مش كده معناه ان مظاهر السطح في قاره افريقيا متنوعه؟ ايوه يا مس هتكون متنوعه، وكمان بيقول لك ان مظاهر السطح دي يعني الجبال والهضاب والسهول مليانه موارد وثروات طبيعيه، يعني غنيه بالموارد والثروات الطبيعيه. يعني ربنا سبحانه وتعالى خلق لنا الموارد والثروات الطبيعيه دي علشان الانسان يستخدمها. يلا بينا بقى نتكلم عن الهضاب الموجوده في افريقيا. سمع حد بيقول لي مش هنتكلم عن الجبال الاول يا مس؟ هقول لك لا، هنتكلم عن الهضاب الاول، لان اغلب سطح قاره افريقيا هضاب واسعه، او ممكن تقول بيسود قاره افريقيا المظهر الهضبي. لو جيت بصيت على الخريطه في الحته دي هتلاقي هضبه اسمها هضبه شمال افريقيا، ودي هضبه واسعه جدا جدا، علشان كده بنقول عليها اوسع هضبه. خلي بالك انا بقول هنا ان هضبه شمال افريقيا اوسع هضبه مش اعلى هضبه. طيب يا مس مين اعلى هضبه؟ هقول لك هضبه الحبشه هتكون اعلى هضبه عندك، وكمان عندك في وسط القاره يعني في النص كده هتلاقي هضبه اسمها هضبه البحيرات الاستوائيه. اسمها ايه؟ هضبه البحيرات الاستوائيه، دي بتكون في الوسط في وسط قاره افريقيا. وعندك تحت كده تحت خالص يعني في الجنوب هتلاقي هضبه اسمها الهضبه الجنوبيه، علشان كده سميناها الهضبه الجنوبيه لانها بتقع في جنوب قاره افريقيا. كده انت عندك كام هضبه في قاره افريقيا؟ 4 يا مس. اقول لك برافو. اول واحده اسمها هضبه شمال افريقيا، والهضبه الثانيه هضبه الحبشه، وهضبه البحيرات الاستوائيه، والهضبه الجنوبيه. احنا كده خلصنا الكلام عن الهضاب يا مس؟ اقول لك لا لسه، عندك شويه معلومات لازم تعرفهم عن كل هضبه. واول هضبه معانا هضبه شمال افريقيا. هضبه شمال افريقيا بتقع فين بالظبط؟ اقول لك احنا لسه قايلين انها في الشمال، يبقى هضبه شمال افريقيا بتقع في شمال افريقيا. الهضبة دي بتمتد من البحر الأحمر اللي على إيدك اليمين، يعني من الشرق لحد المحيط الأطلنطي اللي على إيدك الشمال في الغرب، وبتيجي من وسط إفريقيا يعني من الجنوب لحد البحر المتوسط اللي في الشمال. تعال نقول بتمتد هضبة شمال إفريقيا من فين لفين؟ قلنا من البحر الأحمر شرقا لحد المحيط الأطلنطي غربا، ومن وسط إفريقيا لحد البحر المتوسط شمالا. مش إحنا قلنا إن هضبة شمال إفريقيا أوسع هضبة؟ يبقى نقول عليها هضبة عظيمة الاتساع. وقلنا كمان إنها مش أعلى هضبة، يبقى قليلة الارتفاع. يبقى هضبة شمال افريقيا عظيمة الاتساع وقليلة الارتفاع، وبنقول عليها كمان انها هضبة تنحدر نحو الشمال حتى سواحل البحر المتوسط. يعني ايه الكلام ده بقى؟ هقول لك يعني الهضبة دي بتكون عالية من الجنوب يعني من تحت، وكل ما تطلع فوق يعني في الشمال بتقل في درجة الارتفاع لحد ما توصل لسواحل البحر المتوسط. يبقى هضبة شمال افريقيا بتنحدر نحو الشمال لحد ما توصل لسواحل البحر المتوسط. الجملة دي مهمة جدا. يجي يقول لك هضبة شمال افريقيا بتنحدر نحو الجنوب، غلط، بتنحدر نحو الشمال. بما ان هضبة شمال افريقيا هضبة عظيمة الاتساع بيكون فوقيها حاجات كتير زي الجبال، منخفضات، واحات، وصحراء. الجبال زي جبل العوينات موجودة على الحدود بين مصر وليبيا والسودان. تاني كده يبقى عندك الجبال زي جبل ايه؟ جبل العوينات، برافو، موجودة على الحدود بين مصر وليبيا والسودان. المنخفضات زي منخفض القطارة في مصر. واحات عندك زي واحة سيوة في مصر وواحة الجوف في ليبيا. واحة سيوة في مصر وواحة الجوف في ليبيا. واحة الايه؟ الجوف في ليبيا. الصحراء زي الصحراء الكبرى، ودي اكبر صحاري العالم. الصحراء الكبرى اكبر صحاري العالم. كل اللي احنا قلناه ده بقى من مظاهر السطح. وهضبة شمال افريقيا لو انت فاكر ان هي اصلا كانت من مظاهر السطح، يبقى هي مظاهر سطح فوقيها مظاهر سطح. تعال بقى نتكلم عن تاني هضبة وهي هضبة الحبشة، وبنقول عليها برضو الهضبة الأثيوبية. دي أعلى هضبة في أفريقيا وموجودة في شرق قارة أفريقيا، يعني على إيدك اليمين، وأكتر حاجة بتميزها إن تربتها خصبة صالحة للزراعة. علشان لو جه وسألك هضبة الحبشة تربتها خصبة هتقوله بسبب الطفوح البركانية. بسبب إيه؟ بسبب الطفوح البركانية، لأن المنطقة دي بيحصل فيها براكين كتير قوي قوي قوي، وأي منطقة بيحصل فيها براكين بيطلع منها مواد منصهرة من باطن الأرض عبارة عن تربة، والتربة دي بتكون كويسة جدا جدا في الزراعة. وطالما المكان ده فيه زراعة يعني فيه استقرار والإنسان هيعيش فيه ويعمل حضارة، وفعلا ده اللي حصل، لأن خصوبة التربة في هضبة الحبشة أدى إلى قيام حاجتين: قيام الزراعة وقيام الحضارات القديمة في أثيوبيا.
كل الحضارات اللي قامت في اثيوبيا كانت بسبب وجود الزراعه، وقلنا طالما في زراعه يبقى في استقرار والانسان هيبني بيوت ويعيش هناك، بنقول عليها حضاره. انتوا عارفين طبعا نهر النيل بتاعنا. ايوه يا مس عارفينه، ده النهر بتاعنا نهر النيل. اهو نهر النيل ده بقى بيطلع من هضبة الحبشة، يعني المية اللي بنشربها جاية من هضبة الحبشة. بس استنى، المية دي مش بتيجي طول السنة، المية دي بتيجي بس في فصل الصيف، علشان كده بنقول على هضبة الحبشة المنبع الموسمي لنهر النيل. ركز في الكلام كده اللي انا بقوله، هضبة الحبشة المنبع الموسمي لنهر النيل، لان امطارها بتسقط في فصل الصيف، لان امطارها بتسقط في فصل الصيف. ركز كده لان السؤال ده مهم قوي، عشان لما يجي يسألك ويقول لك بما تفسر هضبة الحبشة المنبع الموسمي لنهر النيل، هتقول له لأن أمطارها بتسقط في فصل الصيف. مهم جدا جدا السؤال ده. تعالى بقى نتكلم عن ثالث هضبة معانا، وهي هضبة البحيرات الاستوائية. قلنا إنها بتقع في وسط قارة أفريقيا. المكان التاني اللي بينبع منه نهر النيل هي هضبة البحيرات الاستوائية. هضبة البحيرات الاستوائية كمان بيمر بها دائرة الاستواء. يبقى هضبة البحيرات الاستوائية بتقع في وسط قارة أفريقيا، المكان التاني اللي بينبع منه نهر النيل، ثالث حاجة بيمر بها دائرة الاستواء. كمان إن هضبة البحيرات الاستوائية بتنحدر من الجنوب إلى الشمال، يعني بتكون عالية في الجنوب وكل ما تطلع لفوق يعني في الشمال بتنخفض. بيقولك إن هضبة البحيرات الاستوائية فيها أمطار طوال العام، لأنها عند دائرة الاستواء، ودي أكتر حتة في العالم بتكون حر جدا جدا جدا، وبالتالي فيها أمطار طوال السنة. فالمية بتتجمع بقى هناك وبتيجي من الجنوب للشمال، علشان الجنوب بيكون عالي والشمال بيكون منخفض، وبتروح المية داخلة إلى نهر النيل. فعشان كده بنقول عليها هضبة البحيرات الاستوائية المنبع الدائم لنهر النيل، لأن نهر النيل طول السنة المية بتاعته بتيجي منين؟ من هضبة البحيرات الاستوائية. لو قالك بما تفسر تعد هضبة البحيرات الاستوائية المنبع الدائم لنهر النيل، هتقول له لأن أمطارها بتسقط طوال العام. لازم السؤال ده والسؤال بتاع هضبة الحبشة يجي واحد منهم في الامتحان، يجي يسألك بما تفسر هضبة الحبشة المنبع الموسمي لنهر النيل، هتقول له لأن أمطارها بتسقط في فصل الصيف. أما لو قالك بما تفسر هضبة البحيرات الاستوائية المنبع الدائم لنهر النيل، هتقول له لأن أمطارها بتسقط طوال العام. لازم تكتب السؤالين دول عندك وتحفظهم. لو جيت بصيت على هضبة البحيرات الاستوائية هتلاقي عليها قمم جبلية بركانية، يعني جبال كونتها البراكين. وكمان عندك بحيرات عذبة. بحيرات ايه؟ بحيرات عذبة، زي بحيرة فيكتوريا. بحيرة ايه؟ بحيرة فيكتوريا. بحيرة فيكتوريا المية بتتجمع فيها وبتطلع مية نهر النيل من هناك. يبقى كده فوق هضبة البحيرات الاستوائية بتلاقي ايه؟ بتلاقي قمم جبلية بركانية، وبتلاقي بحيرات عذبة. بحيرات عذبة زي بحيرة فيكتوريا. تعالى كده نراجع هضبة البحيرات الاستوائية مع بعض. احنا قلنا ان هضبة البحيرات الاستوائية بتقع فين؟ تقع في وسط قارة افريقيا، وبتمر بيها دائرة الاستواء، وبتنحدر من الجنوب للشمال. تعد المنبع الدائم لنهر النيل. بما تفسر لان امطارها بتسقط طوال العام. وفوق هضبة البحيرات الاستوائية بتلاقي قمم جبلية بركانية، وبتلاقي كمان بحيرات عذبة زي بحيرة فيكتوريا. هنتكلم عن اخر هضبة معانا وهي الهضبة الجنوبية. الهضبة دي قلنا بتقع في جنوب القارة، جنوب قارة افريقيا. بتنحدر الهضبة الجنوبية نحو الشرق. مهمة جدا، اللي فاتوا كانوا بينحدروا من الجنوب للشمال، اما الهضبة دي اللي هي الهضبة الجنوبية بتنحدر نحو الشرق، يعني الحتت العالية بتكون في الغرب اما المنخفضة بتكون في الشرق. لو انت رحت عند الهضبة دي ومشيت من الغرب للشرق هيقابلك ايه في الشرق؟ هيقابلك الاخدود الافريقي العظيم. هيقابلك ايه؟ الاخدود الافريقي العظيم. يبقى الاخدود الافريقي العظيم هتلاقيه في اتجاه الشرق من الهضبة الجنوبية. انا سامع حد منكم بيقول هو ايه الاخدود الافريقي العظيم ده يا مس؟ هقول لك هتلاقيه شق كبير قوي في الارض اسمه الاخدود الافريقي العظيم. تخيل الشق ده انكسار بطول قارة افريقيا، يعني من تحت لفوق. يعني ايه من تحت لفوق ده؟ يعني من الجنوب للشمال. عارف انت البحر الاحمر وعارف كمان خليج عدن؟ اهو خليج عدن ده بقى وكمان خليج العقبة جزء من الانكسار اللي حصل. فالعلماء سموا الانكسار اللي حصل ده اللي هو بدأ من الجنوب للشمال سموه الاخدود الافريقي العظيم. يبقى الاجزاء التابعة للاخدود الافريقي العظيم البحر الاحمر وخليج عدن وخليج العقبة. علشان لو جالك سؤال في الامتحان وقال لك ما المقصود بالاخدود الافريقي العظيم، هتقول له مجموعة انكسارات طولية من الجنوب الى الشمال في شرق قارة افريقيا. انت لو جيت تقيس الشق اللي حصل ده كله من تحت لحد البحر الأحمر وخليج عدن وخليج العقبة هتلاقيه 5600 كيلومتر تقريبا. يبقى الأخدود الإفريقي العظيم مجموعة انكسارات طولية من الجنوب للشمال في شرق قارة إفريقيا، والبحر الأحمر وخليج عدن وخليج العقبة كانوا جزء من الأخدود الإفريقي العظيم اللي حصل. يبقى الأخدود الإفريقي العظيم مجموعة انكسارات طولية، يعني حصلت بالطول. حصلت منين لفين؟ من الجنوب للشمال. موجود فين الأخدود الإفريقي العظيم؟ في شرق قارة إفريقيا. احنا كده خلصنا شرح الجزء الاول من درس مظاهر سطح قارة افريقيا. ان شاء الله هنزل لكم باقي الدرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.